نزلت معوية إسهال وقيء في أسوان مع حقيقة انتشار الكوليرا في جنوب مصر. أهلا ومرحبا بكم في قناتكم منوعات آدم. أخبار عن إسهال وقيء مع حقيقة انتشار الكوليرا في أسوان. انتشرت خلال الساعات الماضية أخبار عن انتشار الكوليرا في أسوان، وهذا بعد تعرض عدد كبير من المواطنين إلى القيء والإسهال. ولكن ما هي الحقيقة؟ في البداية أصدرت وزارة الصحة بيانا نفت فيه انتشار الكوليرا في أسوان، ونفت أيضا وجود إصابات. وبعد انتشار أخبار الكوليرا في أسوان، قام الدكتور خالد عبد الغفار نائب رئيس مجلس الوزراء ووزير الصحة والسكان بإرسال فريق مركز من الطب الوقائي إلى محافظة أسوان، وذلك بعد تزايد عدد الحالات المصابة بأعراض نزلات معوية مثل الإسهال والقيء والغثيان، والتي ترددت على مستشفيات المحافظة. كما أثبتت التقارير الأولية عن عدد من المرضى في مستشفيات أسوان مثل أسوان الجامعي والمسلة والصداقة ودار المركزي، حيث تم تسجيل 63 حالة تم حجزها في المستشفيات، بينما تم علاج باقي الحالات وتوجيههم لاستكمال العلاج في المنزل. إلى الآن وبعد انتشار أخبار الكوليرا في أسوان، خرج 16 مريض بعد تحسن حالتهم، وباقي الحالات تتلقى الرعاية الطبية في المستشفيات. نفت الصحة وجود حالات أو إصابات بالكوليرا، حيث لا يوجد ارتباط وبائي واضح بين جميع الحالات، حيث إن معظمها من منطقة أبو الريش بحري ودارو، ولكن منهم والكل منهم محطة مياه منفصلة. وأظهرت نتائج فحص مياه محطة أبو الريش إنها مطابقة للمواصفات القياسية، ولم يتم الكشف عن أي تغيرات ميكروبية أو كيميائية. كما تداولت بعض الأخبار والاستغاثات على مواقع التواصل الاجتماعي، ففي منشور لإيمان البدراوي تقول فيه: مساء الخير يا جماعة، لو ما تعرفوش وغالبا ما تعرفوش، ففي قرية في أسوان بتعاني من تفشي مرض مجهول حتى الآن، ويتحرك من قرية لقرية. المستشفيات ما بقاش فيها مكان لمئات الإصابات وبعض الوفيات للأسف، وده خلال أيام قليلة لا تتجاوز ال4 أيام. بعض الحالات انتقلت للقاهرة للعناية المركزة بسبب الضغط على المستشفيات الحكومية والخاصة، وإن مفيش مكان لمريض زيادة لدرجة الدكاترة مش عارفين يدخلوا حالات خطيرة، وبيفضلوا بين الحالات زي وقت كورونا. الاحتمالات ما بين كوليرا وتلوث مية بسبب ماسورة صرف تابعة المصنع أو نوع من أنواع الأمراض غير معروف إذا كان معدي أو لأ. في تكتم في الموضوع، وفي نفس الوقت حملات الدراسة السبب أو النهر أو منطقة حصر الأسباب مش معروف. الناس بيتجنبوا المية من الحنفيات وبيعتمدوا على الغلي أو مياه المعدنية، ومش الأغلب لأن دي مش ثقافة القرى، لكن لتجنب احتمال إن يكون المية هي الأزمة. يا رب الأزمة تمر. إذا حد يعرف معلومات شاركونا، وادعوا لإخواتنا ربنا يعافيهم وينجيهم ويشفيهم جميعا. أهالي أسوان في خطر، حالات الإصابة بتزيد، أعراض قيء وإسهال وسخونية بتوصل للفشل الكلوي وارتفاع الحموضة في الدم. ونهت منشورها قائلة: أنا حاسة بالعجز والرعب، دعواتكم لأختي وجوزها. وبالفعل تستمر الفرق الطبية في إجراء الفحوصات وتفعيل منظومة الفحص والمتابعة بوزارة الصحة، مع التأكيد على أن النتائج النهائية سيتم الإعلان عنها فور الانتهاء من كافة التحاليل والإجراءات. وأهابت وزارة الصحة بالمواطنين توخي الحذر، وتم نزور فرق طبية للمتابعة لحظة بلحظة لمعرفة سبب هذا الأمر. دعواتكم لإخواتنا في أسوان، اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد.